بونجور. بدنا نحكي اليوم عن البيشوب الفاكيوم كلينر. رح نفتحها نشوف شو في بقلبها، كيف بنستعمل كل وحدة منهم. لكن لما نفتح العلبة بنلاقي يوزر مانوال للفاكيوم كلينر، وهيدا هو خزان المي للتمسيح. نفتحه من هون، بنحط فيه البرودوي يلي بدنا اياه لحتى نمسح الارض، ونرجع بنسكره مظبوط احلى ما يشرشر. لكن بس نشيل الطبقة الفوقانية من العلبة بنلاقي أول شي ريموت كنترول، بدها بطاريتين صغار تريبل اي. بنلاقي الشارجر مع الأدابتور تبعه. بنلاقي فيرتشوال وول بده بطاريتين كبار الاي. فيرتشوال وول هو يلي بيخلينا نعمل حيط لهيدي المكنة. إذا نحن قاعدين بأوضة ما بدنا إياها تفوت على هيدي الأوضة، بندور هالمكنة ونحطها على الباب. هيك لما تفوت هالمكنة بتعرف إنه في زيح أو حيط. هلا نحن ما رح نشوفه، هي رح بتبعت له سينيال لحتى ما تخليه يفوت. هون بنشوف عنا ممسحة هي بتركب على كونتينر المي، بتركب بهالطريقة. هلا بنرجع نشوف كيف بنركبها على المكنة. هلا نكمل شوي. عنا اسبيراتور، عنا الفراشات اللي بيركبوا على راس المكنة. بقى انتبه انه فيهم لفت ورايت، فلما نكون عم نركبهم هيدي هون مثلا لفت اذا ايش عينا، بس نركبهم ما نعرف بأي طريقة. وهيدا الشارجور تبع المكنة، فينا نستعمل الشريط، فينا نستعمل هيدا بنحطه بمحل هلا بنحكي عنه كرمال ترجع المكنة عليه لما تفضى بطاريتها. هيدي هي الفاكيوم كلينر مثل ما شايفين، فيها شاشة هون هودي تاتش، وهون بنفتح لنشيل علبة الجية يلي بتطلع بآخر النهار. فيها فلتر، فيها بقلبها كمان فلتر. هاي العلبة لازم ننظفها كل يوم. نحنا بنعمل البيت كامل، يعني كل مرة نمشيها للمكنة فول تايم تبعها لازم نشيل العلبة ونفضيها. فيكم تغسلوها أكيد وترجعوها على المكنة. لكن هيدي المكنة من تحت باي ديفولت بيجي فيها هيدا السيستم يلي هو فراشة هوفر. هود الهوفر فينا نمشيهم لتطلع غبرة، بس هول بيشتغلوا مع الفراشات. بنحط الفراشات هون محطوط اللفت وهيدي رايت. بنشوف ايهم الفراشات يلي مزبوطين وبنركبهم عليهم. اذا عنا شراشيب بالسجادة بنشيل هودي، بنشيل هاي الفراشات وبنشيل سيستم الهوفر، بنحط سيستم اسبيراتور بهالطريقة. لكن هلا شلنا الهوفر حطينا اسبيراتور. هيك اذا كان عندنا سجاد عندهم شراشيب ما بتعلق فيهم هيدي الكلينر. بالنسبة لخزان المي إذا ما نستعملها بمود التمسيح، بنجيب خزان المي يلي ركبنا له الشقفة تحته، بنعبيه مي أكيد وبنسكره. وفي عنا هيدا الهول وهيدا الهول مطرح ما بده يركب. بنحطها بهالطريقة ونشد عليها مظبوط كرمال